هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تغيير شاشة ماكبوك A2992 قد يبدو مهمة معقدة، ولكن مع هذا الدليل خطوة بخطوة يمكنك القيام بذلك بنفسك. لنبدأ أولا بتشخيص المشكلة. إذا كانت الشاشة مكسورة أو لا تعرض أي صورة، يجب عليك التحقق من الاتصالات الداخلية. تأكد من أن الكابلات متصلة بشكل صحيح. إذا كنت بحاجة إلى المساعدة، يمكننا تقديم تشخيص مجاني لمشكلتك. يمكنك زيارة موقعنا الإلكتروني أو الاتصال بنا لترتيب موعد. الآن دعونا ننتقل إلى الأدوات التي ستحتاجها. ستحتاج إلى مفك براغي، ملقة، أداة فصل، وشاشة بديلة لجهاز ماكبوك A2992 الخاص بك. تأكد من أن الشاشة الجديدة متوافقة مع طراز جهازك. إليك الخطوات. إيقاف تشغيل الجهاز. قبل البدء، تأكد من أن الجهاز مغلق تماما. إزالة البراغي. استخدم المفك لإزالة البراغي الموجودة على حواف الشاشة. تأكد من تخزينها في مكان آمن. فصل الشاشة القديمة. استخدم أداة الفصل بعناية لفصل الشاشة عن الهيكل. احرص على عدم إتلاف أي مكونات داخلية. توصيل الشاشة الجديدة. قم بتوصيل الشاشة الجديدة بنفس الطريقة التي تم بها فصل القديمة. تأكد من أن جميع الكابلات متصلة بشكل محكم. إعادة تركيب البراغي. بعد توصيل الشاشة، أعد تركيب البراغي بإحكام. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء، قم بتشغيل الجهاز للتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل، لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على الدعم. نحن نقدم خدمة الاستلام من المنزل، حيث يمكننا أخذ جهازك وإعادتها بعد الإصلاح. بالنسبة لتكلفة تغيير الشاشة، فإنها تعتمد على نوع الشاشة المعتمدة. يمكننا تقديم تقدير شامل للتكلفة قبل بدء الإصلاح، حتى تكون على علم بكل التفاصيل. لا تنسى أن تأخذ في اعتبارك الوقت المستغرق للإصلاح بالإضافة إلى تكلفة الشاشة. في الختام، تغيير شاشة ماكبوك A2992 ليس مستحيلاً. مع الأدوات والخطوات الصحيحة، يمكنك القيام بذلك بنفسك أو الحصول على المساعدة التي تحتاجها. إذا كان لديك أي استفسارات، فلا تتردد في طرحها. نحن هنا لمساعدتك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.